هنعمل النهارده مربى تين طبيعيه في البيت من غير اي مواد حافظه، هتطلع معاكي ناجحه جدا. يلا بينا نخش على الطريقه. عندي حوالي نص كيلو من التين نضيف ومغسول وشايله منه الزوايد. هقطعه لقطع صغيره. لو انت عايزه التين بتحبيه قطع، صغري قطع عن كده، مكعبات صغيره خالص عشان يبقى في التسويه قطع صغيره. انما انا هفرمه فقطعته التينيه 4/4. نص كيلو بياخد حوالي 150 جرام من السكر، يعني كوبايه الا ربع من السكر. هقلب كده التين بتاعي كويس واغلفه بالسكر كويس قوي، وعينه في التلاجة حوالي 4 ساعات، او تقدري تعينيه في التلاجة من بالليل للصبح لحد ما تلاقيه نزل سوائل كده. مهم جدا ان هو ينزل سوائل عشان السوائل دي هي اللي هيستوي فيها. هحطه بقى في الحله اللي هسويها فيها، واحط حوالي من 5 ل6 فصوص من القرنفل او المسمار، واحطه على النار يغلي. لو طلع معايا ريم ابيض اللي على الوش ده لازم اشيله علشان خاطر يعيش معايا فتره اطول. بس التين بتاعي الصراحه ما طلعش اي ريم على الوش ولا اي زوايد. قلبته حوالي 20 دقيقة، وتفضلي عينك عليه على النار عشان ما يلزقش، وتقلبيه دايما علشان ما يتحرقش منك او يلزق لمدة 20 دقيقة. في اخر 10 دقايق حطيت عصير ليمونة. تقدري تستخدمي معلقة صغيرة من ملح الليمون، بتديله مزازة كده زيادة عن الليمون، بس الليمون طبيعي وحلو برضو. بعد ما استوى معايا هنا، طبعا القطع كبيره. لو انت بتحبي التين فيه قطع زي ما قلت لك تقطعيه مكعبات صغيره، انما انا هعمله مفروم وههرسه. سبته بقى يبرد شويه كده، وبعد ما برد بقى خالص جبته بقى الهاند بلندر وفرمته بيه، خليته بقى ناعم خالص. انا بحب المربى تبقى ناعمه كده، افردها في السندوتشات تبقى ناعمه ما فيهاش قطع. بس بعد ما فرمتها خالص جبت برطمان ازاز مغسول غسلاه بميه سخنه، وسبته لما اتصفى خالص وما بقاش فيه اي ميه علشان يحفظه لفتره طويله وما ياثرش معايا. نص كيلو التين عمل لي برطمان. البرطمان ده كبير، بياخد حوالي 850 جرام، عمل 3/4 البرطمان. جميله جدا وطعمها لذيذ، ما خدتش نص ساعه تسويه، وسهله خالص. جربوها في البيت على اي نوع من الفواكه كمان. تعملي اي نوع مربى تاني، الطريقه دي جميله جدا وسهله. وبس خلاص.